الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. اتشرف بوجودي معاكم. النهارده هنتكلم عن الجرثومه الحلزونيه. الميكروب ده بيهاجم الانسان، بينتقل عن طريق الاطعمه والمياه الملوثه، بيصيب جدار المعده وبيتكاثر في جدار المعده. الميكروب ده اساسا ليه مقومات، وبالتالي هو بيقدر يقاوم الحموضه اللي موجوده في جدار المعده، وبيقدر يحفر ويعيش تحت الغشاء المبطن لجدار المعده، وبالتالي فهو المسبب لقرح المعده. الميكروب ده اساسا احنا اكتشفناه سنه 1982، وهو بيصيب حوالي 50% من البشر بوجه عام، ولكن اكتر هو بيصيب الناس اللي هي في مناطق مزدحمه او البلاد الناميه اللي هي زي مناطقنا وبلادنا. الميكروب ده اساسا بيجي من المياه الملوثه او الاطعمه الملوثه، لا هو معدي، وبالتالي بينتقل من الشخص المصاب للشخص السليم عن طريق الاواني، عن طريق الايدي الملوثه، عن طريق اللعاب. دي طرق انتقال الميكروب للانسان. طيب بالنسبه للاعراض، اعراضه ايه؟ تجشؤ، انتفاخ، الام في البطن. المريض ده بيبقى دايما عنده احساس بالحموضه، ارتجاع في المريء، يعني حاسس ان هو بطنه مش مستريحه، دايما حاسس ان هو منتفخ. طب بالنسبه لعوامل الخطوره بالنسبه للمريض دوت، المريض ده ممكن يصاب بمضاعفات. المريض ده ممكن يرجع دم، او نلاقي ان البراز نفسه لونه اسود، ده يدل على ان حصلت قرحه في جدار المعده وبتنزف دم. المريض ده ممكن يحصل له الم شديد في المعده نتيجه ان المعده نفسها حصل لها زي ثقب في جدار المعده من كتر التعب الشديد والقرحه العميقه، وطبعا ده ممكن يسمع في الظهر. طيب المريض ده بيبقى عنده فقدان للوزن، هو مش عارف ياكل، مش عارف يشرب، وبالتالي دايما المريض ده خاسس وضعيف، وبيبقى دايما عندهم هبوط في ضغط الدم. وانا اتذكر حاله كانت عندنا في العياده، لقينا ان هي اساسا ضعيفه، وريحه الفم كريهه، ومش عارفه تاكل، مش عارفه تشرب، ودايما بطنها بتوجعها. عملنا لها الاختبارات العاديه، لقيناها كويسه، كل اللي موجود عندها انيميا. لما عملنا لها اختبار الجرثومه الحلزونيه طلع ايجابي. اديناها قرص من العلاجات ما استجابتش، اديناها قرص تاني ما استجابتش، اديناها قرص تالت استجابت الحمد لله، ولقينا ان حالتها اتحسنت جدا، والرائحه الكريهه بتاعت الفم راحت، وفي نفس الوقت الضغط اتحسن بتاعها، وبقت تقدر تاكل، وبقت تقدر تشرب، والوزن يعني رجع للطبيعي. طيب بالنسبه بقى عايزين ناخد فكره الميكروب ده ايه هي طرق الوقايه بتاعته. اولا نتحاشى الخضروات والفواكه الغير المغسوله، لازم الاكل بتاعنا يبقى صحي. نتحاشى المخللات والاكلات اللي هي غير صحيه زي اللحوم المصنعه. طبعا الاكلات دي غير صحيه، وهي اللي بتسبب مشكله الجرثومه الحلزونيه. طبعا لازم نبقى فاهمين ان الجرثومه الحلزونيه دي من ضمن مضاعفاتها اورام في المعده، يعني ممكن تعمل سرطان بعد الشر. طيب ازاي نشخصها؟ التشخيص بيجي عن طريق البراز، او عن طريق النفس، او عن طريق المنظار، بنقدر نكتشف ان المريض ده عنده الجرثومه الحلزونيه. اما عن طريق الدم ده بيكتشف اجسام مضاده، ودي احنا ما بنعتمدش عليها في تشخيص المرض. طيب بالنسبه للعلاج، العلاج بتاعها بندي اقراص. الاقراص دي فيها مكونات متعدده، يعني فيها ماده الاوميبرازول اللي بتحمي جدار المعده، وفيها ماده الكلاريسيرومايسين وده مضاد حيوي، وفيها ماده التيميدازول وده مطهر. يعني اسمها تركيبه ثلاثيه، ودي
بتجيب نتيجة كويسة جدا في علاج الجرثومة الحلزونية. بعض الحالات النادرة ما بتستجيبش وليها علاجات أخرى. يعني اللي ما بيستجيبش للعلاج ده هو بنديله أنواع تانية من العلاجات. طيب، إيه الوقاية؟ لازم نغسل إيدينا كويس بعد استخدام الحمام، وقبل ما ناكل ولا نشرب لازم نغسل إيدينا كويس. وفي نفس الوقت لازم المية بتاعتنا تبقى نظيفة، ولازم نغسل الخضروات والفواكه قبل تناولها. طيب، بردك ما نحبش ان حد ياكل من مطرح اكل حد، يعني ما تستخدمش معلقه الغير، ما تستخدمش شوكه الغير. وزي ما اتفقنا ان اللحوم المصنعه والمخللات وكمان الجبنه القريش احنا بنحاول بقدر الامكان نتحاشاها، عشان دي ساعات بيبقى الاعداد بتاعها والتصنيع بتاعها غير صحي. طيب، نبقى فاهمين هل في اكلات او اطعمه تموت الجرثومه؟ ايوه، البروكلي، القرنبيط، الزبادي، ده فيه مواد بتقتل الجرثومه الحلزونيه. طيب، في بعض الناس بتسال هل العسل وحب الرشاد والثوم مثلا، او في بعض الحاجات المنتشره على وسائل التواصل الاجتماعي دي لسه احنا اساسا الابحاث ما اكدتهاش، لكن الابحاث اكدتها فعلا. الشاي الاخضر والقرنبيط والبروكلي والزبادي. اشكركم جزيل الشكر، وارجو ان كنتم تكونوا استفدتوا من الفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.